فؤاد قبيبو زوج ابتسام باطمة يكسر صمت عائلة الفنانة دنيا باطمة ويعلق على دخولها السجن. إليكم التفاصيل. في الوقت الذي اختارت فيه الأسرة الصغيرة للفنانة دنيا باطمة التزام الصمت في ظل المحنة التي يعيشونها بعد إيداع الفنانة المغربية بالسجن الوداية الأربعاء المنصرم، كسر سهرها فؤاد قبيبو زوج شقيقتها الكبرى ابتسام باطمة حاجز الصمت وعبر عما يختلج صدره من أحاسيس. وعمد فؤاد قبيبو على تقاسم صورة له إلى جانب دنيا باطمة خلال حفل زفافه وشقيقتها ابتسام عبر أحدث منشور على حسابه الرسمي بموقع تبادل الصور والفيديوهات الأنستغرام. علق عليها قائلا: يناير 2010 حست بأقصى أنواع الحزن وكان الناتج عن موت الأب ديالي، يناير 2024 نفس الألم الذي نسيته وكنت متأكد أنني لن أعيش ولن أعرف طعمه قط، أعيشه الآن مع أختي الصغيرة. وتابع واصفا وضع زوجته ابتسام باطمة مدونا: وأعيشه مع زوجتي التي لم تعرف طعم النوم والأكل بحجة أن أختها ليست بخير، أشياء افتقدتها من أقرب الناس لي، وكل يوم أكتشف الشيم والقيم والأخلاق وخصوصا التضامن الرائع لهذه العائلة وأتعلم. قد تم إيداع الفنانة دنيا باطمة بسجن الوداية بمدينة مراكش في ساعات متأخرة من أول أمس الأربعاء المنصرم، بعدما جرى القبض عليها من قبل الشرطة القضائية بطمارس ضواحي مدينة الدار البيضاء. ووصلت دنيا باطمة للسجن الوداية من أجل إمضاء عقوبتها الحبسية فيما يخص تورطها في قضية حساب حمزة مومبيبي، بعدما تم توقيفها عشية يوم الأربعاء من قبل عناصر الشرطة القضائية. وحسب المصادر ذاتها، فإن وكيل العام للمالك لدى المحكمة الاستئناف بمراكش أمر باعتقال الفنانة المذكورة من أجل تنفيذ العقوبة الحبسية الصادرة في حقها. وكانت محكمة النقد قد رفضت الطعن الذي تقدمت به الفنانة دنيا باطمة بشأن العقوبة الصادرة في حقها استئنافيا في ملف ما يعرف بحساب حمزة مومبيبي. وكانت محكمة الاستئناف بمراكش قد رفعت الحكم الابتدائي الصادر في حق المغنية المغربية دنيا باطمة الذي أدانها بثمانية أشهر حبسا نافذة بزيادة أربع أشهر وغرامة مالية قدرها 10,000 درهم. وحرصت الفنانة دنيا باطمة على طمأنة محبيها الذين استفسروا عن وضعها الصحي، وذلك عبر أحدث ستوري تقسمته على حسابها الرسمي بموقع تبادل الصور والفيديوهات الأنستغرام. وجاء في تدوينة لدنيا باطمة: جمهوري الغالي وفانزات الزوينين وكاع الناس اللي كيسولوا فيا، أنا بألف صحة وسلامة، الحمد لله اللي خطيكم عليا، أحبكم جميعا. اتبعتها بقلب أحمر: ما